أرواح وصحاباتي نديرو مع بعضنا مقرط في عنابي يجيك معسل. باش نعطيكم السر تاع البنه هذيك في la sauce، تجيكم صوص عراسي. انا اليوم décidé ندير مقرط بمناسبة المولد النبوي الشريف ان شاء الله، وانتم خليوا لي في التعليقات واش طيبتوا عشاء. المقادير واش عندي؟ عندي اللحم، نتوما تحبوا ديروا باللحم ولا بالدجاج، mais généralement المرقه البيضاء راهي تجيب باللحم ابن. انا حندير باللحم، قرن فلفل لازم، وشوية حمص، وهنا عندي جوز بصلات كبار مرحيين. نتوما تحبوا ديروا تحبوا عندكم بصله كبيرة خلاص ديروا واحدة كبيره، ولا عندكم صغار ديروا جوز. كيما انا عندي صغار درت جوز، رحيتهم برك غير بصل فقط. ونسحق شوية سمن المدينة بين خلاص، نسحقوا المقرطفه، ولا كيف تقولوا لها الولايات الاخرى التريده، احنا في عنابه نقولوا لها مقرطفه. هذا واش فيه برك، ما فيه حتى شيء. البرمة تاعي نحط شوية زيت ونحط القرن تاع الحار تاعي يتقلى في هذا الزيت. après نحيه، كي نحي القرن تاع الحار نزيد شوية سمن ونحمر اللحم تاعي. دوك تشوفوا كيفاه يتقلى القرن تاعي تاع الحار. نجيو للمقرطفه تاعنا. شوفوا انا نخدم بهذه الصنوبر ولا الشرقية، هذوك في زوج ملاح، deux marques هادو سيتهم عجبوني خلاص. شوفوا كيفاه تجي تهبل هي، يعني ما كانش كيما الاخرى هذيك اللي تتخدم في maison، mais ما عندناش البديل هنا في فرنسا، نلقاو غير هادي، surtout البلاصة اللي نسكن فيها انا. eh ben راني نخدم بهادي سواء في الشخشوخه ولا في المقرطفه، mais راهي top. باش نحط لها شوية زيت، كيف هكا. بعد ما تقلى الفلفل تاعي اني نحيته، باش نحطو على الزيت هذاك نزيدو له شوية سمن، باش نحطو اللحم تاعنا يتحمر على زوج جوايه. وهنا بعد ما تحمر اللحم تاعي على زوج جوايه، دوك باش نحط له البصل هذاك، ونحط له ملح وفلفل كحل وعود قرفه، هو من الافضل. لا ما عندكمش ديروا رشه قرفه، انا ما عنديش عود قرفه يبقى حندير رشه قرفه. ونحط له الحمص ونزيد نقلي كلش مليح. après نمرق بماء سخون وسبع. نحطوا البصل تاعنا هذه دوك نشلوها بماء سخون ونمرقوا بها. نزيدوا ملح، ما يجي فيها والو المقرطفه العنابيه، يجي فيها ملح وفلفل كحل وقرفه برك، نديروش فيها توابل ياسر. ها رشت فلفل كحل والقرفه كيف قلت لكم هو يعني من الافضل قرفه عود، mais لا ما عندكم c'est pas grave ديروا رشه قرفه. هاي قرفه نديروا رشه. نزيدو نحطوا الحمص تاعنا وندي كلش نقليه مليح. انا الحمص اللي عندي يوم رنخ برك. من جهة اخرى فرغت المقرطفه تاعي اللي غلفتها بالزيت في الكسكاس باش نحطوها تفور، وحطيت الماء سخون في l'hachoir باش نمرق بيه. هكا خدمتنا منظمة، surtout comme اليوم العشاء تاع المولد، راكم تعرفوا عندنا حوايج ياسر نديروهم. كيما انا حنزيد ندير تشيز كيك ان شاء الله. البارح درت لكم عسيدة البوفري والبندق، وحبيت نقول لكم بلي راهي جات بنينه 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 مش normal. اول مرة نذوقها وعجبتني خلاص coup de cœur. وراح نزيد ندير معاها ان شاء الله cheesecake goût pistache. على هادي قلت لكم لازم نخدموا بتنظيم comme ça نربحوا الوقت ونستفيدوا من كل دقيقة ما نضيعوهاش. شوفوا لي بعد ما تقلات البرمة تاعي مليح مليح والراحة ما نحكي لكمش تاع القرفه، دركا باش نمرقوها بماء سخون ونحطوا فوق منها المقرطفه هذيك تفور. كاين وحيد يفوروا، قلت لكم البنات كاين وحيد يفوروا فوق ماء وكاين وحيد يفوروا فوق la sauce. انا دائما نفور كلش فوق la sauce، سواء كسكسي مقرطفه شخشوخه اي حاجة راني نفورها فوق la sauce تاعها. دركا بسم الله ونمرقوا، نزيدوا شوية ماء، لازم نغطيوه اللحم باش يطيب، باش نحطوا المقرطفه فوق منه ونحطوا كلشي يفور. وهنا بعد ما فرت الفوره الاولى باش نفرغوها. نجيب كاس ماء بارد، هنا عندنا من كاس لزوز، نحطو الكاس الاول بشوية. وهي سخونة، ما نديرولهاش ماء سخون، خاطر كون نديرولها ماء سخون تعجن. نديرو لها ماء بارد comme ça تبقى كل كعبه وحدها تجينا ملاح. نصبوه بشوية مش دفعه واحدة، نحطو ونحركو نخلطو. قلت لكم البنات من كاس لزوج، donc ça dépend كل واحد المقرطفه تاعو، فهمتوا؟ باش تحطوا جوج من بعديك تولي لكم عجينه تحصلوا فيها. حطوا بشوي وشوفوا اذا تسحق تزيدوا لها، اذا ما تسحقش c'est bon. ها الكاس الاولاني كملته، دوك نحرك ونشوف اذا نزيد لها ولا c'est bon. Je pense نزيد لها نص كاس برك مش زوز، كل مرة كيف ما، parce que قلت لكم مرة نخدم بالصنوبر ومرة نخدم بالشرقيه، فهمتوا؟ كل وحده كيفاه تشرب. نزيد لها نص برك يكفي. زدت نص بركة، mais ما نحطوش دفعه واحدة، فهمتوا؟ هاني حطيت ربع، بقى لي ربع. نكملوا الربع الاخر. انا هزيت لي كاس ونص برك، نتوما ça dépend واش من مقرطفه حتى تخدموا بها. والاخرى هذيك ال fait maison تشرب ياسر، هذيك كمان فتهز لي حتى زوج كيسان، زوج كيسان ونص، surtout كي تعود مخدومة بالقمح، ماشي بالفرينه، مخدومة semoule مش la farine. درك باش نديرو لها البنات، نغطيوها نخليوها واحد 3 minutes 2 minutes هكا تشرب bien، ونعاود نرجعها تفور الفوره الثانية. دوك نخليوها تشرب ونعت لكم كيفاه تولي شكلها. après نحطها تفور الفوره الثانية، نغطيوها بسرفيته تكون نظيفة. شوفوا هاي شربت الماء هذاك كامل، mais بقات كل كعبه وحدها، فهمتوا؟ هنا نعرفوا باللي المقرطفه تاعنا راهي دات كفايتها من الماء هذيك، الكعبة تحسوها بياضت وكبرت شوي، ما فهمتوا. دركا باش نرجعها تفور الفوره الثانية، بخي ان شاء الله نديروا لها الزبدة والملح. وبعد الفوره الثانية البنات هاني حطيتها في القصعه تاعي، حطيت لها مغرفه تاع سكو هذيك من la sauce، حطيت لها الزبدة. دوك حنحط لها الملح. خسرت روحي قاعدة نصور، mais ما كنتش نصور وانا نحط في la sauce في الزبدة، mais c'est pas grave. راني حطيت بالمغرفه هذيك اللي نحطوا بها الشوربة ونحطوا بها، عرفتها الماما la soupe. ودوكا دركا باش ندخل فيها هاد كلش مع بعضها، الملح والزبده وهذيك المغرفه تاع la sauce، ونزيد نرجعها تفور الفوره الثالثة والاخيرة وفقط. البنات باش نرجعوها تفور الفوره الثالثة والاخيرة، وبعد الفوره الثالثة directement نجمروها. كيفاش نجمروها؟ نحطوها في برمه ولا في غميقه ونحطوا لها la sauce ونغطيو عليها. انا ما ندير لهاش نتاع نحطها فوق نار. دوك تشوفوا انا l'astuce اللي نديرها، نحطها في غميقه ونحط لها la sauce ونغطي عليها، نخليها تشرب وحدها. Après directement نحطها في الصحن هذيك تعود genre سخونة، فهمتوني؟ وكي تعود باردة par exemple نجمرها، نحطها في برمه، نحط لها la sauce ونحطها على نار قليله خلاه حتى تشرب هذيك la sauce كاملة. بخي نسربها c'est bon. شوفوا ما تخافوش تقولوا وي تعجن ولا حاجة، ما تعجن ما والو. شوفوا كل كعبه وحدها، الله يبارك تهبل الصنوبر هادي، سوا هي ولا الشرقية. شوفوا ماما يبي قاعدة تبان لكم في الفيديو بلي راهي ملاحة. هاني حرجعها تفور البنات، هاي الفوره الاخرى هادي و c'est bon ونجمروه. انا حطيت المقرطفه تاعي وزدت لها la sauce، وانكم كلشي سخون. راح نغطي عليها واحد 5 دقائق هكاكا وتشرب la sauce كاملة ونسربيوها و c'est bon. وهذه يا صحاباتي المقرطفه تاعنا في صحن التقديم. شوفوا كيفاه تجي، ما نحكي لكمش على الريحة والبنه، راهي ناجحة 100%. la recette هذه ديرها وعينيك مغمضه اذا عندك عرضه ولا عرس ولا une fête. وهنا صحاباتي كنا وصلنا لاخر la vidéo، نستنى منكم تعليق مليح كيفكم، اللي مش عامل subscribe يعمل. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. bye bye.